صبايا مجموعين عند بيت العيلة، في عنا event حلو كتير، هيك حابة اصور لكم. مساء الخير يا حلوين. ودي السفرة والإبداعات لسه هون، في أشياء ناقصة لسه حنحطها هلا. الله يا عيني يا عيني، سلم إيديكم على الأكلات الطيبين. أهم شي التبولة، كتير مشتهية ورق عنب، زمان ما عملته. ف thank you ماما على الإبداعات. احنا في كل جمعة عائلية لازم عنا التبولة تكون حاضرة. نحن عيلة بنحب التبولة، يعني يمكن عنا أصل لبناني، عرق لبناني، ما بعرف والله، لعلمي ما في يعني، بس فعشان هيك دايما التبولة بتلاقوها موجودة، كل العيلة بتحبها بطريقة مش طبيعية. نشوف هون في معجنات، جبنة، سبانخ، وهون هدول حبيتهم اللي هم راس الزعتر. هي وصل آخر طبق اللي هو الكباب مع البطاطا. سلم ايديكم جميعا على الابداع. نحضر اجواء السنة الجديدة، طبعا بدينا من دبي، نشوف هلا ال happy new year عندكم بتصير السنة الجديدة قبلينا. نحضر اجواء، يعني بما انهم لسه ما قاموا على السفرة لازم ندوق ورق العنب. الله، هيني عم صور، يسلموا ايديكم، الله على الابداع يعني.